اسمي ريتاج وأنا فتاة جميلة مرة، وأمي تبغى تزوجني ولد خالتي، وأنا أحب حبيبي طلال. قلت يا أمي ابغى أتزوج طلال. قالت لا يا بنتي، ورحت المدرسة اليوم الثاني وتهاوشت مع البوية وقلت لها، قالت البوية أحبك، قلت لا انقلعي، وشدت شعري وشالته من الجدر شالته. بعدين رحت للمديرة قلت لها عن السالفة كلها، وقالت خلاص بروح معاك البيت. وراحت المديرة معي البيت قالت لا تزوجينها ولد خالتها، زوجيها طلال. قالت أمي أنا آسفة يا بنتي، خلاص راح أخليك تتزوجين طلال. وعشنا حياة جميلة وجبنا بنت وسميناها على المديرة، سميناها مديرة.